بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا الله يا رب، يا رب يا الله يا رب، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر. إلهي أنت خير الفاتحين ولك الحمد، إلهي أنت أرحم الراحمين ولك الحمد، إلهي أنت كافي الهادي ولك الحمد، إلهي أنت خالق الجبار ولك الحمد. يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين، يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين، يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين، يا رحمن يا رحيم يا كريم، يا ضياث من لا ضياث له، يا ذخر من لا ذخر له، يا ركن من لا ركن له، يا جار من لا جار له. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده، لمن يشاء من عباده ويقدر له. إن الله بكل شيء عليم، إن الله بكل شيء عليم. يا رب يا الله يا رب، يا رب يا الله يا رب، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر. إلهي أنت خير الفاتحين ولك الحمد، إلهي أنت أرحم الراحمين ولك الحمد، إلهي أنت كافي الهادي ولك الحمد، إلهي أنت خالق الجبار ولك الحمد. يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين، يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين، يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين، يا رحمن يا رحيم يا كريم، يا ضياث من لا ضياث له، يا ذخر من لا ذخر له، يا ركن من لا ركن له، يا جار من لا جار له. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده، لمن يشاء من عباده ويقدر له. إن الله بكل شيء عليم، إن الله بكل شيء عليم. يا رب يا
الله يا رب يا رب يا الله يا رب يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر إلهي أنت خير الفاتحين ولك الحمد إلهي أنت أرحم الراحمين ولك الحمد إلهي أنت كافي الهادي ولك الحمد إلهي أنت خالق الجبار ولك الحمد يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ضياث من لا ضياث له يا ذخر من لا ذخر له يا ركن من لا ركن له يا جار من لا جار له الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم إن الله بكل شيء عليم يا رب يا الله يا رب يا رب يا الله يا رب يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر إلهي أنت خير الفاتحين ولك الحمد إلهي أنت أرحم الراحمين ولك الحمد إلهي أنت كافي الهادي ولك الحمد إلهي أنت خالق الجبار ولك الحمد يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ضياث من لا ضياث له يا ذخر من لا ذخر له يا ركن من لا ركن له يا جار من لا جار له الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم إن الله بكل شيء عليم